سلامة فام على سلامتكم ومرحبا بكم. هذه هي ليميسيون دكتور كونساي اللي من خلالها نتطرقوا للعديد من المواضيع الصحية ونواكبوا كل الأخبار في المجال الصحي، سواء محلية كانت وطنية أو حتى عالمية. نجيكم كل عشية جمعة من 4 ل 5 مع إعادة من 8 ل 9 متاع الليل. معكم ناهد من أمام الميكرو. ضيوفي الدكتورة سهلة المشيرقي والدكتورة سهيل المشيرقي sont des docteurs en pharmacie spécialisés en médecine alternative, médecine énergétique et les thérapies spécialisées. يعني دكاترة صيدلة مختصتين في الطب البديل والطب الطاقي والعلاجات المختصة. مرحبا بكم دكتور. مرحبا بك عايشك. ومعنا حمزة طياشي كوتي تكنيك. برشا فقرات مهمة وبرشا موزيكا تستنى فيكم. كما العادة تفاعلوا معنا على استوديو @salemfm.biz وخليوا لنا فو كومنتير على صفحة الفيسبوك سلام اف ام. توا نمشي ونسمعوا نغم الكارول السماحة سهرانين. رجعنا لكم أعزائي المستمعين باش نحكيو في الحصة هذه على لاتو، يعني السعال وبلغتنا الدارجة الكحة. دونك باش نتعرفوا على الميكانيزم نتاعها. اكيد الصوت اللي يخرج من عنا وراه ميكانيزم كامل. كذلك باش نستعرضوا اسباب الكحه وانواعها. هذا الكل تفسره لنا دكتوره سهيل، وباش نتعرفوا على العلاجات الطبيعيه للكحه مع الدكتوره سهله. دونك نبداو معك دكتور سهيل، كان تقول لنا كيفاش تصير عمليه الكحه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته المستمعين الكرام والناس الكل. إذا الكحة هي معناتها أكثر حاجة تنجم تعرضنا عند المرضى، يجيونا يقولوا لنا عندي كحة مقلقتني برشا. احنا الكل هنا في حياتنا معناتها متعرضين في الحياة العامة متاعنا لي برودوي فولاتيل اللي هما الأشياء المطايرة في الهواء واللي جيرم الجراثيم اللي نجموا معناتها نستنشقوهم في الهواء متاعنا. وربي سبحانه وتعالى جعل لنا في أجسامنا عندنا ان ميكانيزم دو ديفونس ناتوريل اللي هو جهاز المناعة متاعنا اللي يبدا يتحرك ديكو معناتها فما جرثومه دخلت للجسم باغ لي فوا ريسبيراتوار نتاعنا. الكحه لهنا هي سي ان موين دو ديفونس، يعني نوع من انواع الدفاع عن الجسم، وايضا هي ان سيمبتوم يعني عرض يورينا اذا كان فما افرازات او اجسام غريبه موجوده في الشعاب الهوائيه نتاعنا، وبالتالي معناتها الاجسام الغريبه نتاعنا اللي تتوجد في لي فوا ريسبيراتوار نتاعنا تكون لنا الكحه هذيك. نزيد نفسر لكم أكثر بعمق الفينومين معناتها. كما قلت لكم أنا الكحة هي ان ميكانيزم دو ديفونس دو لورغانيزم. وقتاش يتوجد آلية الدفاع هذيا أو الكحة أوترومون دي؟ وقت اللي الجسم يتعرض لأجسام غريبة عليه، كو سو سوا دي كور إترانجي ميكانيك أو شيميك، كما باغ إكزامبل الغبرة، السوائل، الدخان متاع السجائر. في الحالة هذه فما دي ريسبتور، احنا عندنا دي ريسبتور اللي هما مستقبلات موجودين في الميكوز برانشيك نتاعنا، الغشاء المخاطي العصبي. شي يصير لهم لي ريسبتور هذوما يتحفزوا، وقت اللي يتحفزوا شي يعملوا يبعثوا ان ميساج نيرفو للسنتر دو لاتو اللي هو مركز السعال. المركز هذايا موجود في مكان اسمه لو بولب غاشيديان، والبولب غاشيديان هذا موجود انتر لو سيرفو اي لا موال ابينيير بين الدماغ نتاعنا والنخاع الشوكي نتاعنا. وقت اللي يوصل الميساج نيرفو هذايا للبولب غاشيديان والا مركز السعال، شنو اللي يصير؟ معناتها تو باش نفسر لكم قد معناتها الكحه كيفاش تصير اكزاكتومون. معناتها الميساج هذا يعمل ان بلوكاج دو لا سيركولاسيون دو لير دون لي فوا ايريان، معناتها يسكر تدفق الهواء داخل الشعاب الهوائيه، وذلك بتسكير الجلوت. الجلوت هي اللي تساهم تخلي الهواء يتعدى، معناتها تعدي الهواء. ثم الميساج هذا يزيد في البريسيون انترا توراسيك، الضغط داخل الصدر، وذلك بانقباض عضلات الجهاز التنفسي. اسونسيلمون لهنا عندنا الحجاب الحاجز لو ديافراغم. بعد فيسع يصير ارتخاء سريع، ان ريلاشمون رابيد نتاع الجلوت، هذا اللي يسمح بخروج الهواء بسرعه كبيره برشا من جراء الضغط اللي كان موجود في الصدر في شكل كحه. هذه هي الكحه معناتها. هنا باختصار عطيتكم لو ميكانيزم دو لاتو. وبالطبيعه لهنا الهواء وقت اللي يخرج معاه العناصر الموجوده في لي فوا ايريان اللي هما هذوكم قلنا الاجسام الغريبه عليه، دونك يخرجوا في شكل كحه.
داكوغ دكتور. دونك هذه هي كان الميكانيزم نتاع الكحه. دونك احنا مازلنا مكملين معاكم، جوست نمشيو نسمعوا نغم لسيلين ديون بارلي ا مون بير ونرجعوا لكم بعدها. مازلنا مكملين معاكم. دونك كانت دكتور سهى عطاتنا قبيل الميكانيزم نتاع الكحه كيفاش تصير العمليه هذه. توا دكتور كان تقول لنا اسباب الكحه. إذا معناتها من أهم أسباب الكحة نلقاو لي برونشيت ايغو. الناس الكل يعرفوا واش معناها برونشيت. ان فيت هو السبب نتاعها تكون جرثومه فيروس ولا بكتيري. وزاده فما حاجات اخرين احنا نجموا نستبعدوهم يكونوا هما زاده سبب للكحه، كيما باغ اكزومبل لازم اللي هو بالعربيه الفصحى الربو، وبالدارجه نقولوا له الفده ولا ذيق نفس. دونك دكتور برشا الناس تعرف اللازم هذايا، تعرف الفده ويردوها برشا مرات، ميم اكزاكتومون شنية هي الفده معناتها كانت توضحي لنا. باهي نوضح لكم. ان فيت شنية هي الفده، شنو لازم. هو سي اون باثولوجي انفلاماتوار كرونيك دي برانش، يعني التهاب مزمن في القصبات الهوائيه في الرئه. يجي الالتهاب هذايا معاه تجي مع بخلف اللي فما معناتها التهاب اون انفلاماسيون، يصير زاده خشونه في جدران القصبات. مع الخشونه هذايا نتاع الجدران القصبات تصير اون برونكو كونستريكسيون، يعني انقباض الشعاب الهوائيه في الرئه، تصير لهم انقباض. وقت الكريز دازم كالكريز اللي تشد لي زازماتيك شنو يصير الانقباض هذاك لا برونك كونستريكسيون هذيك، وبالتالي لو ديامتر نتاع لي برانش يل ديمينو، معناتها القطر والا العرض نتاع الشعاب الهوائيه تنقص بالكدا، وبالتالي يتسدوا ويمنعوا دوران الهواء. والشخص هذاك تصير له اون كريز والا يتخنق ويحس بروحه ما عادش ينجم يتنفس. بالنسبه للازم هذايا معناتها عنده اعراض، عنده بوكو دو سيمبتوم، كيما باغ اكزومبل فما لي برونشيت ا ريبيتيسيون، لي برونشيت المتكرره. parmi الاعراض الاخرين عندنا ان اسوفلمون، معناتها لا سونساسيون دو بيردر سون سوفل، يحس بروحه في ساعه ما يتعب، في ساعه ما يبير لو سوفل نتاعو. فما حاجه دكتور اللي يحس بالسخانه وماذا بيه ينحي هكا ينقص من حوايج هذاك تالمون كو صارت له اون غروند بريسيون في الصدر نتاعو، ضيق عليه نفس، اللي يحب كانوا لابس كرافات يحلها، كانوا لابس سوريه يحلها، هكاك معناتها سي لو فينومين نتاع ضيق نفس هذاك. زاده بارمي لي سيمبتوم الاخرين عندنا اون غروند فاتيغ، يحس بتعب وارهاق كبير ياسر. ونرجعوا للكحه اللي هي زاده عرض من اعراض لي زازماتيك، معناتها تصير له دي زيبيزود دو تو سيش. الكحه الشايحه اللي امل هنا الكحه الشايحه تكون عندها مده طويله، يعني اكثر من اسابيع، اكثر من اشهر، احيانا عوام معناتها تقعد معاه. وبالتالي لهنا الكحه الشايحه المتكرره تنجم تكون زاده مؤشر لمرض الربو، اللي هي حاجه معناتها برشا عباد ما يجيبوا لهاش خبره، يظنوا اللي معناتها الكحه جوست حاجه انفكسيوز كهو. به parmi الاسباب الاخرين عندنا مرضى اسمها البي بي سي او، اللي هي برونكو بنوموباتي اوبستركتيف كرونيك. شنية معناتها المرضى هذايا اكزاكتومون نفسرها لكم قد كيفاش تصير اون اوبستركسيون لونت اي بروغريسيف دي فوا ايريان دي بومون، معناتها يصير انسداد تدريجي للقصبات الهوائيه للرئتين للرواري. مع الانسداد هذايا تصير اون ديستركسيون دي باروا الفيولير، معناتها يصير تحطيم لجدران لي زالفيول اللي موجودين في الرئتين نتاعنا، واللي فيهم هما يصير لي زيشانج نتاع الاكسجين والثاني اكسيد الكربون. السبب الرئيسي نتاع المرضى هذه بي بي سي او اللي هو التباجيزم، الدخان، وتصيب خصوصا الكبار فوق سن 40 سنه، يعني بعد 40 سنه فوالا سورتو هما يوليو معرضين اكثر للمرضى هذه البي بي سي او، كيبداو دي تباجيت قاعدين يدخنوا معناتها مدمنين الدخان، وفوق 40 سنه ينجموا بالحق يكونوا متعرضين للبي بي سي او هما ما يفيقوش برواحهم. وزاد البي بي سي او معناتها عندها عديد الاعراض، عندها باغمي الاعراض البرونشيت كرونيك اللي هي برونشيت مزمنه، زاد كيف لازم في ساعه ما يبير لو سوفل وعنده اون فاتيغ اون غروند فاتيغ، تلقاه هو شخص اخر فرد عمر يعملوا نفس الاكتيفيتي فيزيك، تلقاه هو ما عادش عنده القوه ولو سوفل وفي ساعه ما يتعب، والشخص الاخر تلقاه معناتها يمارس في حياته رياضيه عاديا هكاك يفيق يقول لا انا سي با نورمال بيان سور هذايا سي با نورمال معناتها. ونرجعوا كيف للكحه لهنايا، يعني باغمي الاعراض الاخرين نتاع البي بي سي او عندنا معناتها لا تو افيك اكسبكتوراسيون اللي هي الكحه بالبلغم، واللي تكون مزمنه يعني فوق 3 اشهر. عندك تكون كحه بالبلغم فوق 3 اشهر
وانسان مدخن وعمره فوق ال 40 سنه il peut s'attendre à ce que تكون عنده البي بي سي او، يمشي يعدي على روحه ويشوف اسكو معناتها عنده البي بي سي او. الكحة كيف تنجم تكون زادة معناتها جايتنا من ان effet secondaire de certains médicaments، مضاعفات لبعض الأدوية. لهنا عندنا typiquement les inhibiteurs de l'enzyme de conversion اللي هو l'IECA، كيما par exemple l'enalapril. اللي هو l'enalapril هو نوع من أنواع les anti-hypertenseurs، ويستعملوه معناتها الطب باش يعالجوا مرض ضغط الدم المرتفع، يستعملوه المرضى باش يعالجوا معناتها مرضى ضغط الدم المرتفع. دونك هذوما الأشخاص اللي ياخذوا في l'IECA ينجموا تصير لهم كحة معناتها سويت ان effet secondaire من لي زونتي هيبرتونسور هذوما. داكور، واضح دكتور. دونك كانت هذه الاسباب المؤديه يعني للكحه. توا نمشيو فاصل غنائي ونرجعوا لكم بعدها. مازلنا مواصلين مع كونساي دكتور. دونك ما تنساوش تخليوا لنا تفاعلاتكم على studio@salemfm.biz وعلى صفحه الفيسبوك سلام اف ام. دونك توا مازلنا مكملين مع دكتور سهى باش تعطينا انواع الكحه. تفضل دكتور. تو بالنسبة للكحة معناتها الناس الكل يعرفوا اللي فما اون تو سيش معناتها كحة شايحة، اي اون تو غراس اللي هي كحة بالبلغم واللي تساهم في إخراج إفرازات من الرئتين. بالطبيعة الكحة راهو كل سوا سيش ولا غراس راهي ما هي إلا عرض لمرضى كما قلت لكم قبيلة. علاش؟ لأنه الإنسان العادي في الحالة العادية متاعو ما يكحش، وإذا كان كح راهو فما سبب، وبالتالي لهنا معناتها ممكن يلقفها كما ان شاء الله بعد باش نشوفوا في العلاجات مع الدكتوره سهله كيفاش ينجم يلقف الكحه نتاعو. عندنا زوز انواع كبار نتاع كحه. عندنا الكحه لا تو ايغول الكحه الحاده، ولا تو كرونيك اللي هي الكحه المزمنه. نبدا لكم بالكحه الحاده. معناتها شنو هي الكحه الحاده؟ الكحه الحاده تقعد 7 ايام 7 جور. السبب نتاعها الرئيسي هو التهاب فيروسي للجهاز التنفسي، les infections virales du système respiratoire. كيما شنو دكتور؟ par exemple كيما les bronchites. les bronchites مثلا ce sont des infections virales معناتها في السيستم ريسبيراتوار، تنجم تكون حتى بكتيريان. الكحه هذيا معناتها c'est une toux irritante et sporadique، تكون كحه متقطعه. والكحه هذه كما قلت لكم راهي تنجم تدل على اون برونشيت الناس الكل يعرفوها، ومن بعد الكحه هذه تنجم تتطور وتولي اون تو غراس افيك اكسبكتوراسيون، تولي كحه بالبلغم. لهنا معناتها الشخص يولي زاده يعالج في الكحه هذيا اللي بالبلغم، يحاول ياخذ حاجات كما ان شاء الله باش تطرقوا لها مع الدكتوره سهله في العلاجات. شنو هما الوصفات الباهيه للكحه اللي بالبلغم اللي تعاون اني تطرد الافرازات هذوكم اللي موجودين في الرئتين. زاده من اسباب الكحه الحاده عندنا لي رينوفارنجيت. لي رينوفارنجيت اللي هما سي اون انفلاماسيون دو ليتاج سوبيريور دو فارنكس، يعني التهاب الجزء الفوقاني نتاع الجهاز التنفسي. الالتهاب هذايا ينجم يكون مصاحب بكحه زاده، سورتو زاده تكون فيرال معناتها جينيرالمون. وعندنا زاده لي برونكيوليت. لي برونكيوليت هذوما معروفين برشا سورتو عند الصغار لي نوريسون والكل. شنو هما لي برونكيوليت؟ هما سي اون انفيكسيون ايغو دي فوا ايريين انفيريور دوريجين فيرال كيما قلت لكم، معناتها التهاب حاد في الجزء السفلي لجهاز التنفس، والسبب نتاعو يكون فيرال فيروسي، وسورتو تمس لي بتي برونش نتاع لي نوريسون اي لي جون انفون معناتها الصغار. والبرونكيوليت هذيا من الاول تنجم تبدا بغينيت فيرال، يعني التهاب في الغشاء المخاطي نتاع الانف، ثم من بعد يظهروا دي زيبيزود دو تو سيش، يولي صغير يكح والكحه في كحه شايحه، ثم الكحه هذه تنتقل بشويه بشويه الى كحه بالبلغم. والحاله معناتها تبدا تتفاقم بشويه بشويه حتى تعمل له صغير هذاك ان انكومبرومون اي اون جين ريسبيراتوار، صغير يولي متقلق وبالسيف لا يتنفس وصدره يبدا انكومبري، نقولوها صدر يخشخش وكما يداويش من الاول، يعني على قاعده يقعد يكبر بيها الحكايه. معناتها هو بعد مسكين تولي ياسر تقلق، الكحه ساعه تولي ما عادش تقف عليه ويولي انكومبري برشا. هذاك علاش معناتها تنقول لكم كيفاش معناتها حتى الريسبيراسيون نتاعو تكون سيفلونت، معناتها تنجموا تعقلوها كيف يتنفس تحس صدره يزفر تخشخيش تخشخيش وتصفير فوالا. صغار هذوما معناتها اوتوماتيكمون لازم يمشيو يعديو يهزوهم والديهم للبيدياتر ولا لويغال يعدي عليهم، وكانت يتطلب الامر ولاو بسيفله يتنفسوا يعملوا لهم ايروسول، وكانهم تري انكومبري زادا ينجموا زادا والديهم يهزوهم للكيني يعمل لهم ان مساج باش ينقص لهم لانكومبرمون اللي في صدرهم هذاك.
زاده معناتها في الاخر بالكل بالنسبه للنوع نتاع الكحه الحاده معناتها نجموا نخموا في الكوكلوش. الكوكلوش هي سيت اون مالادي انفيكسيوز تري كونتاجيوز، مرضى معديه جدا. السبب نتاعها من بكتيري اللي اسمها بورديلا بيرتوسيس، تجي خصوصا للرضع. عنديش اسم بالعربي دكتور؟ بورديلا بيرتوسيس هذا الاسم نتاعها، بورديلا بيرتوسيس. تجي خصوصا للصغار والرضع اللي ماهمش فاكسيني، وتعمل سو كاركتيريز بار اون تو سيفير افيك بيرت دو سوفل، يعني تعمل كحه قويه كي كح تسمع كيما ان شون دو كوك، معناتها تسمعوا كيما السردوك معناتها. فوالا. بالنسبه للكحه المزمنه، الكحه المزمنه المده نتاعها تدوم اكثر من شهر، والاسباب الرئيسيه نتاعها بالنسبه للي ما يدخنوش لي نون فيمور تكون عندنا تو الرجيك، الكحه نتاع الحساسيه اللي هي مشابهه للكحه نتاع ليزازماتيك، ولكن تكون مزمنه. علاش؟ لانه كل ما الشخص يتعرض للالرجين معناتها الحاجه اللي تعمل له حساسيه يولي يكح في حياته اون جينيرال. كل ما باش يتعرض للحاجه اللي باش تعمل له الحساسيه باش يولي يكح، هذاك علاش مزمنه. وزاده معناتها من اسباب الكحه المزمنه عندنا لو ريفلو غاستروزوفاجيان اللي هو ارتجاع المريء والا الجاير بالدارجه. الجاير هذايا وقت اللي لو ليكيد غاستريك يطلع معناتها من المعده ينجم يدخل في لي فوا ايريان اللي هما لي برانش ويتسبب في الكحه هذايا. ذاك علاش معناتها لي جون هذوما اللي يبدا عندهم ارتجاع المريء بصفه مزمنه تنجم زاده تتصاحب معاها كحه مزمنه. داكور، يعطيك الصحه دكتور. دونك كانت هذه الميكانيزم نتاع الكحه، اسباب الكحه وانواع الكحه الكل سمعناهم مع بعضنا مع الدكتوره سهى. دونك توا باش نمشيو مع الدكتوره سهله باش تعطينا العلاجات الطبيعيه للكحه، لكن قبل ذلك باش نمشي نسمعوا نغم الحسام حبيب كل البنات بتحبك. ما زلنا مواصلين معكم اعزائي المستمعين في ليميسيون تاعنا كونساي دكتور. دونك كنا تعرضنا في الجزء الاول من الحصه نتاعنا لليوم مع الدكتوره سهى على ميكانيزم الكحه، اسبابها وانواعها، وتوا نمشيو نسمعوا الدكتور سهله باش تعطينا العلاجات الطبيعيه للكحه. تفضل دكتور. السلام عليكم. السلام الناس الكل. به دونك احنا اليوم تويكا باش نحكيو ان شاء الله على الكوتي ثيرابيوتيك نتاع الكحه، وان شاء الله باش نحكيو تو سكي ناتوريل، لي تريتمون ناتوريل. دونك باش نبدا لكم باللي ميديكامون هوميوباتيك. لي ميديكامون هوميوباتيك هما ادويه طبيعيه، دونك اغلبهم مصدرها نباتي او حيواني، دونك مخفينهم بالماء. بون بعجاله عطيتكم راهو الديفينيسيون على خاطر هما اوسع من هكا الديفينيسيون نتاعهم، لكن بعجاله هما دونك ادويه طبيعيه اغلبهم نباتي ولا حيواني ومخفين بالماء. والافونتاج اللي فيهم كونهم سون كونتر انديكاسيون، معناتها تنجم تاخذهم المراه الحامل والا المراه المرضعه، حتى الصغار ينجموا ياخذوهم. ايضا ما عندهمش دي زيفي سكوندير اللي نعرفوهم اللي نعرفوهم في الادويه الكيميائيه اللي هما مضاعفات نسميوهم بالعربي. زاده الهوميوباتي تمثل علاج فعال لحالات السعال. احنا بيسك اليوم موضوعنا هو السعال، الوغ هما في علاج فعال زاده لبرشا امراض اخرين. فيما يخص السعال اليوم عندنا برشا ادويه هوميوباتيك جدا فعالين في السعال، وراو نلقاوهم الادويه هذوما سوز اون فورم يونيتير، يعني لي توب غرانول. سيغتانمون فما شكون يعرفوهم يبداو زرق والا اورانجي، دونك يبداو فيهم دي كومبريمي يتحطوا تحت اللسان باش يذوبوا. ولا عندنا زاده لي سيرو، عندنا زاده دي كومبريمي. بالنسبه اليوم لاتو باش نحكي لكم على السيرو وعلى لا فورم يونيتير اللي هي لي توب غرانول. دونك بالنسبه للتو سيش كي تبدا كحه شايحه، دونك عندنا دروسيرا 15 سي هاش وبريونيا 5 سي هاش. دونك جو ريبيت كي تبدا تو سيش، دونك عندنا دروسيرا 15 سي هاش وبريونيا 5 سي هاش يتاخذوا مع بعضهم. دونك 5 غرانول دو شاك يتحطهم تحت اللسان، دونك يوليو 5 غرانول من دروسيرا و 5 غرانول من بريونيا يتحطوا تحت اللسان باش يذوبوا من 4 ل 6 مرات في النهار. وكي تبدا الكحه معناتها قويه برشا ينجم كل ساعه تحط 5 من دروسيرا و5 من بريونيا تحت لسانك وتخليهم يذوبوا. به بالنسبه للكحه لا تو غراس نسميوها لا تو غراس وبرودكتيف، هذه الكحه اللي بالبلغم. دونك عندنا لانتيمونيوم تارتاريكوم 5 سي هاش والكاليوم بيكروميكوم. دونك انتيمونيوم تارتاريكوم 5 سي هاش وكاليوم بيكروميكوم مع بعضهم تاخذوهم 5 غرانول دو شاك كيما قبيله قلت لكم زاده. دونك من 4 ل 6 مرات في النهار، وتنجم مادام تبدا الكحه حاده وقويه تاخذوهم كل ساعه.
به كي تبدا الكحه ميكست اون تو ميكست نسميوها اون تو سبازموديك افيك اكسبكتوراسيون و elle peut s'accompagner de vomissement ما تلقاها شايحه وبعد ساعات بالبلغم شايحه بالبلغم ومن حدتها ينجم يوصل يرد المريض هذايا. دونك في الحاله هذه عندنا لي بي كا 5 سي هاش والكوكوس كاكتي 9 سي هاش. دونك اي بي كا 5 سي هاش لو كي نقول سي هاش هذايا سي لا ديلوسيون سانتيزيمال معناتها ما قلنا مخففين بالماء دونك هما اي سون ديلوي 100 مره في 5 مرات نسميو معناتها 500 مره. به دونك قلنا لي بي كا 5 سي هاش والكوكوس كاكتي 9 سي هاش. دونك كيف 5 غرانيول دو شاك من 4 ل 6 مرات في النهار ونجمو زاده توت لي زور. به كي باش معناتها نسهل عليكم الحكايه عندنا اون فورمول كومبليت فيها هذوما الكل اللي كنت نحكي عليهم الكل في شكل سيرو اللي هو اسمه ستودال سيغتانمون برشا يعرفوه تري افيكاس والافونتاج نتاعو كونه يمشي للكحه الشايحه والكحه اللي ببلغم اثنين ودونك يمشي للكبار وللصغار. بالنسبه للادولت ياخذ اون دوز دو 15 مليلتر معناتها مغرفه نتاع ماكله من 3 ل 5 مرات في النهار والصغير ابارتيغ دان ان ياخذ اون دوز دو 5 مليلتر معناتها مغرفه نتاع قهوه من 3 ل 5 مرات في النهار. وما تخافوش منه كي تبدا القحه قويه ما تخافوش خذوا حتى ل5 مرات في النهار راهو ياسر افيكاس. دونك مازال عندنا ما نحكيو في العلاجات الطبيعيه للكحه هكا ولا دكتور؟ داكور. دونك مي قبل ما نكملوا نمشيو نسمعوا نوستالجي. رجعنا لكم اعزائي المستمعين ومازلنا مواصلين مع ليميسيون تاعنا كونساي دكتور. دونك كانت الدكتوره سهله عطاتنا يعني مجموعه من العلاجات الطبيعيه للكحه ومازال عندها ما تحكي لنا ابروبو دو سا. تفضل دكتور. ميرسي. دونك اللي حكينا عليهم سيتي دي ميديكامون ميوباتيك. تويكا باش نحكي لكم على علاجات نباتيه سكون ابل لي تريتمون فيتوثيرابيك. بالنسبه للكحه اللي بالبلغم لا تو غراس دونك عندنا لو تان اللي هو الزعتر وسيغتانمون برشا يعرفوا الزعتر مشهور. دونك كيفاش دونك الزعتر عنده اون اكسيون انتيسيبتيك عنده une action antibactérienne عنده une action expectorante عنده beaucoup d'actions برشا antiseptique اللي هي مطهرة انتي معناتها ضد الجراثيم expectorante اللي هي elle favorise le rejet des mucus معناتها يطرد البلغم اللي يتكون دونك وعنده برشا معناتها فعاليات أخرى لأن اليوم باش نتخصصوا نحكيو على الانتيسeptique وانتي والاكسبكتورانت فيكو نحكيو على السعال. دونك علاش هو يطرد البلغم لانه عنده ان برانسيب اكتيف اسمه لو تيمول. دونك الماده الفعاله هذيا هي اللي مسؤوله على طرد البلغم عندها المفعول هذايا. وايضا زاد بالنسبه للزعتر يبو كالمي اوسي لي فوا ريسبيراتور عنده ماده فعاله اللي هي لي فلافونويد اسمهم اللي هما عندهم اون اكسيون انتي سبازموديك. دونك كيما فسرت لكم دكتور سهير قبيليكا كي في الميكانيزم دو لاتو وقت يصير لو سبازم هذاك والديافراغم يطلع ستان سبازم. دونك لي فلافونويد يكالم يهديو السبازم هذا بالتالي يهديو الكحه. دونك يمشي للزوز كو سوا معناتها تبدا عندك بلغم يخرجهولك كي تبدا كحه حاده يهديه لك. دونك دكتور كيفاش الزعتر هذايا معناتها نتناولوه؟ هو معروف عليه مفيد جدا ديجا حتى الاجداد الكل كانوا قبل يداويو به لكن كان تعطينا كيفاش الطريقه نتاع استعماله. اي به دونك كيفاش باش نستعملوه سهل برشا. هو نجمو نستعملوه اون طونك اون انفيوزيون كيما مثلا باش نعملوا طرونجيه ولا حاجه يعني نقيع ساخن. دونك كيفاش نغليو الماء وبعد نسكروا عليه وبعد نحطوا الزعتر ننقعوه وبعد ما نحطوه نسكروا نغطيوه على الكاسرونه باغ اكزومبل بصحن ونخليوهم مده من 10 ل 15 دقيقه نخليوه يرتاح. بعديك نصفيوه ونشربوه من مرتين 3 مرات في النهار. جدا مفيد الزعتر للحالات الكحه. نتجنبوه عند المراه الحامل والمراه المرضع بيان سور. باش نحكي لكم زيدا على لوكاليبتوس اون بلانت هذيا جدا مفيده زيدا بالعربي بالدارجه نتاعنا نقولوا له كالاتوس وكالاتوس جو سي با كالاتوس نلقاوه في الجبل اكزاكتومون فوالا. دونك ابارامون بالعربيه الفصحى الاكليل ابارامون لا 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 الكليل هو الغوماران مش الكليل. الكالاتوس تو نلوجوا عليه اوكاليبتوس اي يدخل شوفها سيغتانمون هو دي فوي معناتها تلقاهم يطلعوا حتى في الكورنيش فما معناتها الجار نتاع اوكاليبتوس. دونك الاوكاليبتوس عنده اون اكسيون انتيسيبتيك دونك اللي هي مطهره. عنده اون اكسيون اكسبكتورانت وفلويديفيونت معناتها كيما قلنا قبيله يطري البلغم ويخرجوا. نستعملوه دون لي انفلاماسيون اي انفيكسيون دي فوا ريسبيراتوار دونك للالتهابات الشعب الهوائيه.
كيما البرونشيت سينوزيت الغيوم كيما حكيت لكم دكتور سهيق بليكا الاسباب العديده نتاع الكحه. كيف نستعملوه بطريقه الانفيوزيون. دونك كيف نغليو الماء وبعد نحطوا الكاليبتوس وبعد نسكروا عليه نغطيوه بصحن نخليوه من مده 10 ل 15 دقيقه ومن بعد نصفيوه ونشربوه هكاكا زوج سناجم قهوه 3 في النهار تري افيكاس. زادا كيف ايفيتي بالنسبه للمراه الحامل والمرضعه كيف باهي تويكا كان نتعداو للكحه الشايحه. زاد عندنا في الكحه الشايحه حاجات مفيدين. بالنسبه للكحه الشايحه عندنا لو لان اللي هو الكتان اللي عنده اون اكسيون انتيسيبتيك كيف مطهره انتي انفلاماتوار مضاد للالتهاب انتي توسيف. نستعملوه العلاج السعال نستعملوه لعلاج التهابات الحلق سكون ابل لي لارانجيت. دونك تري افيكاس ونستعملوه كيف اون انفيوزيون نقاع ساخن. اما للبذور خاطر الكتان فيه برشا اجزاء. دونك ناخذوا البذور نشريوهم نحطوهم ننقعوهم نغليو بيان سور الماء نسكروا عليه. نجموا يعني وين نلقاوهم البذور؟ تلقاوهم عند لي زيربوريست اللي يبيعوا تو سكي لي بلانت بيان سور. ماذا بكم تكونوا جو سي با تعرفوا كيما المنحله هكاك حاجات كيما هكا معناها منحله ظهر لي المنحله وي حاجه طبيعيه يعني فوالا. اي كان يتباع دي بلانت وكله كريديبل. اي علاش لا معناتها المهم يكون شخص موثوق منه. يعني موجودين اوتوماتيكمون كي تقول بذور كتان تلقاوهم معناتها سون اوكان بروبليم. اللي يسال ما يتوهش. فوالا اكزاكتومون. دونك فوالا بعد تصفيه وتشرب منه. شنو تعمل هنايا النقيع هيك زيد عليه عسل وان جو دو سيترون قارص. دونك تري افيكاس الخلطه هذه مع بعضها نقيع نتاع بذور الكتان مع عسل مع قارص معناتها تري افيكاس ورايعه برشا للكحه. دونك اوسي عندنا لو شو الكرنب. الكرنب باش تبهتوا مي الكرنب اللي تري افيكاس زاد بالنسبه لحالات الكحه الشايحه. علاش؟ على خاطر عنده فوائد كبيره برشا وعديده ومعناتها منهم بالنسبه فيما يخص الكحه اللي هو انتيسيبتيك. دونك كما قلنا مطهر وانتي انفلاماتوار مضاد للالتهاب انتي بكتيريا مضاد للجراثيم انتي توسيف مضاد للسعال. نستعملوه في شكل مغلي. او شنو المغلي هذا يا دكتور؟ به دونك بالنسبه للمغلي تحط الكرنب في ماء بارد. تحطوا في ماء بارد وتحطهم على النار سنين يغليوا مع بعضهم ومن بعد تصفيه وتشرب من المغلي هذايا معناتها 3 4 فوا باغ جور ما يقلقش. وماذا بيك مع كل مره تعاود مغلي جديد معناتها باش يبدا فري. سي بلوز افيكاس كي يبدا فري. نستعملوا زاده لو جو تشو نسميه معناتها لو جو تشو كونتر لا تو كون ديز لي فرونسي. وي اكزاكتومون. دونك هذا عصير الكرنب. يعني كيفاش يتعصر؟ به دونك كيفاش تجي للكرنبه تغسلها وتقصها. دونك تقص الوراق نتاعها وتحطها في سنتريفيوجوز تعطيك عصير تعطيك لو جو تشو. وبعد تزيد على العصير هذاك تزيد عسل مثلا مغرفه نتاع قهوه عسل وتشرب مرتين 3 مرات حتى 4 مرات في النهار ما تخافوش. خاصه حاجه معناتها نحب ناكد عليها وجو راسيور المستمعين انه الكرنب ديما عنده يلي ريبوتي كونه يعمل غاز. الوغ هو العكس هو يطرد الغاز. هو يطرد الغازات اللي ديجا موجوده في لابيريد ديجستيف نتاع الشخص. دونك ديما يقولوا كرنب يخاف لا يعمل له غازات. لا سي با فري. هو يطرد الغازات كيما الدواء اللي يطرد الغازات اكزاكتومون. هو الدواء ما يجيبش الغازات هذاك هو يطرد الغازات. نفس المفعول مع الكرنب هو يطرد الغازات. دونك كي تشربوا منه من مرتين 3 مرات في النهار ما تخافوش وما تخافوش. وحاجه نحب نقولها لكم معناتها بالنسبه اللي عندهم الكحه بالبلغم ويعانيوا منها فما عباد سي فري مقلقتهم برشا في حياتهم. ننصحكم راهو لو ميور اكسبكتورون سي ليدغاتاسيون. معناتها الماء اشربوا الماء اشربوا برشا ماء راهو يطري البلغم سو كي فاسيليت معناتها الخروج نتاعو. داكور. يعطيك الصحه دكتور. فوالا دونك يعطيكم الصحه على كل هذه التوضيحات. احنا مازال لنا جزء اخير من حصتنا لليوم باش نحكيو فيه على زياره وزير الصحه لمستشفى الاطفال بباب سعدون وباش نحكيو على وضعيه المستشفيات سورتو في الجنوب. مي افون سا نخليكم مع بيلا بور ميتر جيمز. رجعنا لكم اعزائي المستمعين في الفقره الاخيره من حصتنا لليوم. دونك نهار 3
10 فيفري أدى وزير الصحة سعيد العايدي زيارة لمستشفى الأطفال بباب سعدون، وصرح أنه ما بين أولويات الوزارة تحسين قطاع طب الأطفال. دونك الزيارة هذه علق عليها العديد من أهالينا في الجنوب عبر مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وتويتر، دونك باستياء علقوا عليها، وتزامنا مع الأحداث اللي صارت دغنيغمون في الذهيبة بسقوط قتيل الله يرحمه. دونك كان وقع نقله للمستشفى بصفاقس في محاولة لإنقاذه. دونك إيماجيني من الذهيبة لصفاقس معناتها قداش من كيلومتر. أهالينا في الجنوب قالوا نورمالمون زيارة وزير الصحة تنطلق من الجنوب نظرا لتردي الأوضاع في القطاع الصحي. دونك البعض تشكيوا من سوء الخدمات اي سورتو سوء معاملة الأطباء للمرضى، خاصة في المستشفى الجهوي محمد سيسي في جابس. دونك زاد بعد المواعيد لغونديفو، واحد يوصل ياخو غونديفو بعد 8 شهور. دونك والسبب معروف ديجا، يرجع لكثرة عدد المرضى وقلة المستشفيات. وقالوا إلى متى باش نقعدوا على الحالة هذه؟ علاش ما نكونوش كيما الساحل والشمال؟ أبخيتو كلنا توانسة، ولازم تكون فما عدالة اجتماعية والإصلاحات والتنمية في كل القطاعات، خاصة منها القطاع الصحي لازم تنطلق من الجنوب مش من العاصمة، على خاطر الوضع في الجنوب التونسي لا يحتمل الانتظار أكثر من ذلك. دونك فوالا هذا يعني اختزال يعني ما ورد في صفحتنا في الفيسبوك. جوست هذا كان فلاش. احنا ان شاء الله نخصوا لكم حصة بساعتين كاملين نحكيو فيها بأكثر عمق على تردي الخدمات والتجهيزات الصحية في المناطق الداخلية الشمال الغربي وخاصة في الجنوب. دونك هكا أعزائي المستمعين نكون وصلنا لنهاية حصتنا لليوم. نشكر شكر كبير كل من الدكتورة سهيل مشيرقي والدكتورة سهلة مشيرقي على شكرا ليك ناهد، عايشكم ربي فضلكم على حضورهم معنا وإمدادنا بكل هذه المعلومات القائمة. إن شاء الله موعدنا يتجدد الجمعة الجاية من 4 ل5 متاع العشية مع إعادة من 8 ل 9 متاع الليل. دونك نجيكم بمواضيع مهمة تخص صحتنا. كانت معكم ناهد من أمام الميكرو، حمزة طياشي كوتي تكنيك. توا باش نخليكم مع لطفي بوشناق تتبنوا الطرب الأصيل، وما بقى لي كان باش نقول لكم في الأمان وبسلامة.